أهلا بكم في الجزء الخامس. في الجزء السابق تعلمنا إضافة الأزرار والاتصال بالسيرفر وظهور زر ستارت بعد الاتصال بالسيرفر. تابعوا تفاصيل هذا الجزء الذي سنكمل فيه بعض الخطوات الهامة. البداية بعد الشارع. أهلا بكم من جديد. بداية سنقوم بفتح السكريبت لوبي سكريبت الذي قمنا بإنشائه مسبقا. سنقوم بإنشاء فانكشن وهو الفانكشن الخاص بإنشاء الغرف، وسنقوم بتسميته create room. وسنقوم بتعريف متغير من نوع int وسنسميه random room name. يعني هو اسم الغرفة، ويساوي random range. سنفتح قوسين، سيبدأ من 0 إلى 1000. يعني اسم الروم سيكون حسب ترتيب إنشائها، سيبدأ من 0 وحتى 1000. ثم سنقوم بضبط إعدادات هذه الروم من خلال كتابة الدالة room option، نسميها room equal new room option القوسين، ثم سنفتح قوسين من هذا النوع وسنكتب التالي is visible يعني room مرئية، تكون true. ثم is open أي أن الروم متاحة لكل اللاعبين، سيستطيع كل اللاعبين الدخول إليها. ومن ثم max player أي عدد اللاعبين الذين يستطيعون دخول هذا الروم. سأجعل الروم ل4 لاعبين. وبعد ضبط إعدادات الروم واسم الروم أعطي الأمر لفوتون نتورك دوت create إنشاء الغرفة، وبين القوسين سيتطلب مني إضافة اسم الروم والروم أوبشن. بداية سأكتب هنا روم ثم بلس random room name فاصلة. هنا سأشرح ما الذي قمنا به. أولا قمنا بإعداد اسم الروم الذي يتكون من رقم الروم حسب ترتيب إنشائها من 0 وحتى 1000، من 0 إلى 1000. ومن ثم قمت بضبط إعدادات الروم عن طريق الروم أوبشن، قمت بتسميته روم أوبس، وقمت باختيار is visible أي يعني مرئية، جعلتها true. is open true. والماكس بلاير 4. الروم يتسع ل4 لاعبين. وبعدها عن طريق الفوتون نتورك قمت بإنشاء هذا الروم وأضفت اسم الروم random room name، يعني سيظهر روم زائد رقم الروم، مثلا روم 1 روم 2 روم 3 وهكذا. ومن ثم الروم اوبشن. والآن سنقوم بإنشاء callback function. اسم هذا الفانكشن join random room field. سنختار join random room field.
سنقوم بإنشاء callback function أخرى، سنقوم بتسميتها public override void، واسم هذه الفانكشن onGraded room field. أيضا ستقوم بالإكمال بشكل تلقائي، وسنقوم بكتابة function grade room، سنقوم بنسخها وكتابتها هنا، وسنقوم بمسح هذا السطر، وسنقوم بمسح هذا السطر أيضا، سنقوم بكتابة function create room، وسنشرح هذه الخطوات بشكل سريع. الفانكشن الأول onJoin random field يعني أنه عند الفشل في الدخول إلى قائمة الرومات سيقوم بإنشاء روم جديد، سيحاكي هذه الفانكشن create room ويبدأ بإنشاء روم حسب الاسم والأوبشن الذي قمنا بإنشائه مسبقا. والفانكشن الآخر عند الفشل في إنشاء روم سيبدأ من جديد أيضا بإنشاء روم آخر، أي أنه في حال فشل الدخول لقائمة الرومات سيقوم بإنشاء روم جديد، وفي حال الفشل في إنشاء روم سيبدأ من جديد بإنشاء روم آخر. سنقوم بكتابة debug في هذه الفانكشن، وهنا أيضا سنقوم بكتابة debug لمتابعة هذه الخطوات في الكونسول، وسنقوم بعمل حفظ لهذه الخطوات. والآن سنعود ليونيتي لتجربة هذه الخطوات. سنقوم الآن بتشغيل اللعبة، راقبوا الكونسول هنا. في البداية عند الاتصال بالسيرفر سنشاهد رسالة player has connected to server، وعند الضغط على start سنشاهد رسالة join random room file. نستنتج الآن بعد هذه التجربة بأنه قد قمنا بالخطوات بشكل صحيح. في الأجزاء القادمة سنتعلم إنشاء قائمة الرومات وإظهارها في مشهد اللوب. إلى هنا وينتهي هذا الجزء، شكرا لكم على المشاهدة، نلتقي في الأجزاء القادمة، وبالتوفيق لجميع المتابعين.